بشرى من تركيا تقول: عندنا هنا في تركيا البيوت شقق، وعندنا جيران فوقنا يؤذوننا كثير ويزعجوننا ليل نهار بأصواتهم وأصوات الأطفال. تقول: عائلتين و13 شخص تشاجرنا كثيرا، أخبرنا الشرطة هنا لكن لا يفيد معهم. دوما أدعي عليهم، أقول: حسبنا الله، وأدعي في سجودي وأقول له عليهم، وأقول: يا رب ارزقنا بيت ومنزل آخر مبارك نتخلص من شرهم. لكن الظروف هنا ليست بالسهولة أن نخرج إلى بيت آخر. هل آثم إذا دعيت عليهم؟ والله إني خايفة من الله. إلى آخر ما ذكرت. أختي بشرى أم عائشة من تركيا، الجار بهذه الطريقة هذه كبيرة من كبائر الذنوب، ولذلك حالتكم تذكرني بحالة ذلك الرجل الصحابي الجليل الذي أتى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، يعني إن لي جار يؤذيني، له جار يؤذيه. قال: اصبر. فرجع وصبر، فرجع إلى قال: يا رسول يؤذيني. كرر هذا، فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: أخرج متاعك إلى الشارع. ما معنى أخرج متاعك؟ طلع العفش والأثاث كله في الشارع. فاستجاب الرجل للنبي عليه الصلاة والسلام، فأخرج عفشه كله في الشارع. فكلما مر إنسان: خير يا أبو فلان، خير يا فلان، ليش مطلع أثاثك وعفشك في الشارع؟ قال: جاري يؤذيني. قالوا: لعنه الله، لعنه. كل ما مر واحد لعنه الله. فلما سمع الجار هذا الدعاء عليه بهذه الطريقة قال لجاره: ادخل إلى بيتك لا أؤذيك. فرجع إلى بيته وترك أذيته. وهذا يدل على ماذا؟ على هذا كبيرة، لأن النبي صلى الله عليه وسلم سمح للناس أن يدعوا على هذا الجار السيء. فلما شاف لعنات الناس ودعاء الناس خاف، فدخل بيته وقال لجاره: ادخل لا أؤذيك أبدا، لا أؤذيك أبدا. فهؤلاء مساكين، يعني جيرانك هؤلاء، قولي لهم هذا الكلام، قولي لهم: أنا أخشى عليكم من غضب الجبار، أنا أخشى عليكم من العقوبة. يعني إذا كانوا هم متساهلين في هذا الأمر فهذه كبيرة من كبائر الذنوب. فأنتم ما لكم إلا الصبر وتذكيرهم بالله وتخويفهم بالله. فأنت يا أخت الفاضلة إذا دعوت عليهم ما عليك شيء، حسبي الله ونعم الوكيل، يكفيك هذا، حسبي الله ونعم. ولا تزيدين في الدعاء، إذا زدت في الدعاء انقلب عليك، يعني يقتصون منك. يعني مثلا تقول: حسبي الله ونعم الوكيل، الله عز وجل أدرى بما في قلبك.